ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، مرحبا بكم في عالم أسلحة الصيد. اليوم كنتواجدوا في النادي ديال الرماية ديال ولاد حريز. الجو اليوم مشمش. معنا الأخ مروان. أخ مروان. شرفنا. مشرفين، مرحبا بك اليوم في النادي. لا لا يخطيك. شكرا على الحضور. مرحبا بك انت عندنا. بارك الله فيك. نهار كبير هذا شي عندنا في فرنسا. سيدي، شكرا جزيلا. اليوم ان شاء الله بغينا نهضروا على la crosse ديال مانويل ريكاردو اللي كنتي طلبتي. نعم، effectivement. الاجراءات اللي قمنا فيها في الاول باش تجي من المغرب البندقية ديالك لفرنسا باش ناخذوا المقاييس. هضرنا شوية على التجربة وكيفاش دازت les procédures، واش داكشي كان ساهل ولا صعيب كما كنتي كتسمع، وكل نقطة نحاولوا نناقشوها. بالنسبة في الاول، داكشي اللي كنتي كتسمع، كتقول راه jamais تلقى بعدا la crosse باش انك دير la conformité. اللي déjà هي في المغرب ما كايناش. اللي درت كاع les armes اللي كاينين هنايا وحتى la crosse réglable ما كايناش، قليله. داكشي علاش اضطريت انني نشوف مانويل ريكاردو. هي ملي اتصلت بك وقلت لك راه اللي كاين واللي كاين، وتبارك الله ما خليتيش من الجهد ديالك. فعلا، من هنا بدينا، من هنا ملي اتصلت بيا انا خديت rendez-vous مع الاخ ابراهيم اللي هو تيخدم مع مانويل ريكاردو، حيت الا بغيتي تشد rendez-vous مع مانويل ريكاردو خصك واحد المدة ديال عام ولا عام ونص. كندوز مع الاخ ابراهيم باش كتشوف les procédures شتي راه plus rapide، وحتى من les tests كانوا شوية بحال قلتي زرب علينا باش انك توصل لك الوقيته في ال rendez-vous. من بعد ملي سولتيني شنو هما الاجراءات، كيفاش دازوا الاجراءات، انا بغيت نعرف الاجراءات كيفاش. لا، بالنسبة للاجراءات دازوا flexibles لواحد الدرجة ما كتصورش. من بعد ما اتصلت بك، طلعت لعندك، شديت اقرب طياره، طلعت لعندك، تلاقينا ابراهيم، عطاني الخاطر لواحد الدرجة اللي ما كتصورش، زعما ما تسنيتش هذاك الشيء. خديت les mesures. شتي les mesures كيفاش كتخدا؟ لا علاقة بداك الشيء اللي كتشوف. الاخوان، غتشوفوا معنا هاد اللقطات هادو كيفاش كياخذوا les mesures على حسب la morphologie de la personne، كيفاش كياخذ لك على يديك، حنكاك، ودرنا les tests وكنت جربنا على كريكوف على ما اظن les procédures على حسب la morphologie. Browning. Non non non، كريكوف. ديال ouais، effectivement. خديتي على كريكوف. على كريكوف، ودرنا le test على la plaque باش تعرفوا الاخوان شوية كيفاش كتقام هاد الاجراءات. راه ماشي كتجي وكتاخذ لك العبارات كما كتسمعوا هنايا ولا في شي دولة اخرى، تعبر لك يديك وصافي كتمشي بحالك. كيكون داك le test، شي تجربه كيفاش تعطات، وحتى على اللي الاخ ابراهيم تياخذ بعين الاعتبار البلاطو كيفاش كيتهرس. خص البلاطو يكون impact vraiment، ال plateau خصو يتهرس كامل يلا كياخذوا les mesures. بالنسبة للمعايير، كما شتي جيتي هنا لفرنسا، مشينا للنادي ديال الرمايه. اجراءات في النادي ديال الرماية باش تضرب ما كانوا les frais، vraiment les frais بعدا ما كاينينش في المغرب. Ouais، c'est vrai. l'assurance. شي ouais، l'assurance، كيما هاد النقطة هذه ذكرناها، ملي كيجي الرامي النادي c'est obligé ياخذ واحد l'assurance كتسمى l'assurance journalière ولا ديك l'assurance كتكون داك النهار. المهم علاش ماشي انت ولا شي واحد يقدر تصاب مع شي واحد يصدمك حلا يضربك انت ولا وما عندك l'assurance كاجنبي. كتكون assuré. كتكون assuré، voilà. وقع شي accident عندك constat وكلشي متبع حتى يديروا معاك ال constat وتمشي تداوى، ولا كان شي حاجة très grave ولا ماشي très grave. المهم كاين اجراءات، l'assurance هي الاولى. ثاني حاجة هو القرطاس والبلاطو لا علاقه، رخيص. و les marques. les marques، les marques اللي بغيتي، عندك le choix، وعندك le choix حتى في البنادق اللي بغيتي، بيريتا، برونينغ، اللي بغيتي. من الناحية ديال la crosse، شحال تسنيتي ديال المدة باش توصلك la crosse؟ ما كاملاش 6 mois. 6 شهور. 6 mois، 6 mois. 6 mois وصلتك la crosse ديالك. وصلات قبل. قبل، حيت انت كان عندك الخدمة وتسنيتي، اضطريتي انك تجلس باش تجي. Ouais، en même temps كنت كنهضر مع ابراهيم، كان تيجاوبني sur place. وكنا ديما كنهضروا en appel. En appel، contact، effectivement. ملي وصلتك la crosse، شنو هما دابا؟ هنا وصلت les procédures، انا خصك تجيب السلاح، طلع السلاح ديالك من المغرب. عرفتي هذيك عاوتاني حاجة اخرى. انا اجراءات شكال. بعد عيطت على les clubs ديال المغرب كاملين باش ناخذ l'information، غير باش ناخذ l'information. ما كاينش شكون اللي يقول لك ما كايناش l'information. المعلومة بالضبط. في المغرب. صعيبه. ما كايناش. ومني مشيت للمطار لقيت بعض العراقيل في الاول، mais en même temps دغيا داز. بس. دغيا داز. يعني الوثائق والطلبات اللي كنا درنا لكم هما اللي سهلوا لك. كاملين. كاملين. عرفتي ديت واحد الملف معايا في اي حاجه، تيقول لي خاصك هادي، تنقول لها، تقول لي خاصك هادي، تنقول لها كاين، شنو خاصك؟ دخلتي بسلاحك. واه. دخلتي بسلاحك ولا ما دخلتيش؟ دخلت. ركبتي la crosse فرنسا. ركبت عليه وجيت بخير. وجربتي انا ضحك. سيدي. ويلي، وبقى معايا ابراهيم حتى البلاطو ولا كيتهرس في l'axe. ملي جيتي كنتي قمتي بواحد la compétition تسمى une compétition interclubs اللي مخصصة غير اللي عندهم la licence فرنسية. بطبيعة الحال انت شاركتي فيها en tant que مغربي، ما عندك حتى شي علاقه، مش شاركتي فيها. ذاك النهار استقبلناك في النادي، سجلناك، جيتي ضربتي، كنت الحكم ديالك انا. كنت كنتسنى انك تزيدني واحد البلاطو ولا جوج. انا زدتك بلاطو ولا جوج. كحلتي عليا. راه ما تيفهموش العربيه. Non، كي جاتك la compétition وال niveau ديال الرماية في فرنسا كيفاش جاك؟ هو بالنسبة لل niveau طالع بزاف. الناس اللي كيضربوا تما ال niveau طالع ديال بصح مقارنة هنا في المغرب. بالنسبة la compétition magnifique، الجو واعر. ال club كي جاك؟ الجو واعر. بعدا ال club بعدا بلا ما تهضر، من l'entrée ديالو حتى الاخر. ديالو. حنا اش اللي عندنا في ال club تيكون الدنيا خضراء، les machines موجودين، la disponibilité ديال les stands، les voitures de golf. راك شتي، نقدروا ندوزو لكم شي لقطات تشوفوا داكشي طوموبيل بالجولف. غنخلي لهم شي واحد الفيديو ديالي انا نيت راه كنت صورته. مزيان، voilà باش ندخلوا باش الاخوان نوصلوا لهم شي المعلومه. واش كتنصح الاخوان اللي هما باغيين يدخلوا لهذا ال domaine ديال الرمايه؟ وانا عارف بان كاين عندنا واحد الفرق كبير بهذه النسبة ديال la conformité ولا sur mesure، من غير الاخوان اللي هما محترفين في l'Europe اللي عندهم une chance انهم يصاوبوها تما. كاين الاخوان المغاربة اللي كاين هنا اللي بغاو يدخلوا في هاد الهوايه، شنو هو النصيحة اللي تقدر تنصحو باش انه ياخذ قبل ما يت engager في هاد الهوايه، ياخذها سميتو بعين الاعتبار؟ اول نقطة خصو يدير. اول حاجة هو يسول اشنو باغي يدير، واش باغي يدير يعني يخرج على حساب يشيري في la chasse ولا يضرب غير في les clubs، حيت كل بلاصة وعندها البندقية ديالها. هادي لقيت انا مشكل في الاول. Normalement انا كنت باغي نضرب في les clubs، خديت بندقية ديال la chasse. لا chasse. هذه اول حاجه. ال canon عندك قصير ماشي ديال. من موراها مني تعرفت عليك بفضل الفيديوهات ديالك، اتصلت بيك، نصحتيني بالبندقيه ديال بيريطا، وبقيتي متبع معايا ال processus من A à Z from scratch، وكنشكرك بزاف على هذه القضية هذه. مرحبا والله، هذا واجب عندنا. ومن موراها اللي كنبغي ننصح هو ان الانسان يسول قبل ما ياخذ اي اجراء، يسول. بغى يسولني مرحبا به، بغى يسولك انت راه ما كاينش كرام ديال المشكل. غير هو المشكل اللي عندنا السي مروان، واش الواحد الا مشى عند l'armurier يقدر ياخذ المعلومات اللي غيتخصو ويقدر يجاوبو على هادشي اللي خاصو؟ ما غياخذ شي 1%. اه، 1%. حيت les armureries غيقول لك راه هي عزل اللي بغيتي، ها اللي disponible. ها اللي ماشي disponible، ما كاينش le choix. حتى داكشي اللي كتشوف sur internet وكتقول هادي راه تقدر تجي معايا وكتمشي تسول عليها هنا في المغرب ما كتلقاهاش. يعني ما كاينش. Par exemple Browning ما كايناش. عييت ما نسول بعدا كازا درتها كامله، كاع les armureries اللي كاينين في كازا جديده، عيطت الناس اللي كاع اللي كنعرف هنايا، والو ما كايناش. و effectivement Browning هي بندقية مزيانه للمبتدئين المحترفين، تقدر تبدا ب 525 وتسالي ب 700، دابا راه خرجت 825 اخر ما كاين. وعندك Sporting وعندك la X. كاين les choix. S، كاين les choix في Browning effectivement. المهم حنا ان شاء الله غادي نحاولوا نوصلوا المعلومة للقناص ولا للرامي ونكملوا ان شاء الله في هذا الميدان هذا. وبصحتك. الله يعطيك الصحه، كنشكرك بزاف. اللقطات، مرحبا، تشوف اللقطات اللي دار الاخ مروان اليوم في النادي ديال بن حريز. هو شرف لينا نجيو نضربوا في هذا النادي هذا. الاخوان اللي كانوا هنايا استقبلوا. الله يعمر لهم الدار. كان استقبال زوين، جلسوا معنا، ضحكوا معنا، نشطنا. ولا خصك اي حاجة كيقضيو معاك sur place. كيتوسطوا كما داك الشخص اللي جا عنده مشكل في البندقية وسطوا مع l'armurier باش يصلحوا. بقاو معاه. الاخوان تبارك الله عليكم، حنا وصلنا للاخر ديال الفيديو، نتمنوا التوفيق ان شاء الله، واحد المسار جميل الاخ مروان. الله يخطيك. خدنا الميداليات ان شاء الله. المهم خصك تقاتل باش دير بلاصتك. ومرحبا بك في فرنسا في n'importe quelle compétition. ان شاء الله. اجي مرحبا. لا ضروري. شكرا بزاف. تبارك الله عليك. الله يخطيك. السلام عليكم اخوان. وعليكم السلام.